la gravitation universelle. ونمر مباشرة la troisième partie c'est l'échelle des longueurs. إذن هاد البارتي غنعرفو فيها 3 ديال المفاهيم: écriture scientifique, ordre de grandeur et échelle des longueurs. Écriture scientifique. L'écriture scientifique d'un nombre s'écrit sous la forme suivante. يعني باش نكتبوا واحد العدد كتابة علمية خاص نكتبوه على هاد الشكل: a fois 10 exposant n, tel que a est un nombre décimal compris entre 1 et 10. يعني الأعداد a خصو يكون واحد العدد عشري، يعني عدد يحتوي على الفاصلة، ولكن محصور ما بين 1 و 10. هنايا الا شفتو راه انفيريور او ايغال، يعني قد ياخذ العدد الرقم 1 ولكن ما ياخذش 10، يوصل غير ل 9.99 999 بحال هكا، ولكن ما ياخذش العدد 10. وهاد ان هادي اونتيير، نومبر اونتيير ريلاتيف. واحد نومبر اونتيير ريلاتيف هو العدد صحيح نسبي، يعني بحال 1 2 3 100 1000، ما يكونش فيه الفاصله، ولا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. فاش كنقولوا ريلاتيف يقد يكون بوزيتيف و نيجاتيف. باش نفهموا هادشي مزيان غنديرو ليكزامبل. غناخدو مثلا العدد 342، بغينا نكتبو كتابه علميه. اذا الا بغينا نكتبوه واحد الكتابه اللي هي علميه écriture scientifique، خصنا نردو يكون عندي هنايا a fois 10 à la puissance n، ولكن هنايا a تكون ما بين 1 و 10. هنايا عندنا 342، ما كايناش ما بين 1 و 10، ولكن الا درنا هنايا، الا جبنا هنا الفاصله نديرو 34.2، واش كاينه ما بين 1 و 10؟ لا. اذا فين خصنا نديرو الفاصله؟ خصنا نديروها 300، نعاودو نكتبو 342، خصنا نجيبو الفاصله لهنا. اذا هنايا هاد 3 راها ما بين 1 و 10، 3.42 راه كتحقق هاد الشرط. ولكن واش 342 كتساوي 3.42؟ لا. شنو خاصنا نزيدو؟ خاصنا نزيدو فوا 10 على بويسونس. اذا هنايا شحال زدنا بالفاصله؟ زدنا 2 ديال الاعداد نحو اليسار. اذا غادي نديرو هنايا فوا 2. اذا هذا راه ولا هاد العدد ولا على شكل كتابة علمية sous forme d'une écriture scientifique. غناخدو مثال آخر باش تفهمو مزيان. 0,0018. إلا بغينا نكتبوه sous forme d'écriture scientifique شنو خاصنا نديرو؟ ها هو عندي أنا رقم 1 قبل الفاصلة، ولكن هذا الرقم واش كيحقق هذا الشرط؟ لا، لأن 0 ما كاينش ما بين 1 و 10. إلا زدنا بالفاصلة لهنا باقا 0، زدنا هنا باقا 0، إذا فين غنزيدو بالفاصلة؟ حتى لهنا، يعني 1.8. شحال زدنا بالفاصلة؟ زدنا بها 1 2 3 ديال الأعداد عاد درنا الفاصلة ديالنا. إذا هنايا زدنا اليسار، إذا غنديرو 10 على بويسونس موان. فاش كنزيدو اليسار كنديرو الموان، فاش كنزيدو باردون اليمين كنديرو الموان، فاش كنزيدو اليسار كتكون هنايا بلس. اذا هنايا موان 3. ها هو ولا على شكل كتابه علميه. الا خدينا 8.32 غناخد راه عندي عدد 1 قبل الفاصله. واش هاد العدد ما بين 1 و 10؟ اذا راه مكتوب كتابه علميه. نعاودو نكتبوه 8.32 ونقد ندير فوا 10 على بويسونس 0، لان 10 على بويسونس 0 هي. ندوزو لا نوسيون d'ordre de grandeur. L'ordre de grandeur d'un nombre est la puissance de 10 la plus proche de son nombre. بالعربيه رتبه قدر واحد العدد هي الأس العشري الأقرب لهذا العدد. فاش كنعطيو هذا التعريف كيجي صعيب للتلاميذ انه يفهموه، مع العلم ان هذه رتبه القدر كنستعملوها في الحياه اليوميه ديالنا ديما. مثلا بغيتي تشري شي ستيلو، كتقول لصاحبك شحال قد يكون داك الستيلو،
اذا فاش كتقول يقد راه ديك هي رتبه قدر، يعني انت ما بغيتيش شحال بالضبط، ولكن بغيتي غير تقدر شحال يكون. اذا هذه هي رتبه قدر. مثلا غايقول لك 10 ديال الدراهم، ولكن الا مشيتي تشريه واش غادي تشريه ب10؟ يقد تشريه ب10 ويقد ب9 دراهم، يقد ب11 درهم، يعني شي حاجه اللي قريبه ل10 دراهم. هذه هي رتبه القدر. دابا باش نعرف هاد لوردر دو غروندور ديال اي نومبر كيما كان نحترم هاد لا ريغل سويفونت. pour trouver l'ordre de grandeur d'un nombre شنو خصني ندير؟ écrire le nombre en notation scientifique. كنشد هاد لو نومبر ديالي اللي باغي نعرف l'ordre de grandeur ديالو وغادي نكتبو على الشكل العلمي اللي شفنا قبيله. من بعد شنو غادي ندير؟ appliquer la règle suivante وغادي نطبقو هاد القاعده. سي الا كان هاد العدد صغر من 5 لوردر دو غروندور هو هاد 10 أس ان. ولكن الا كان هاد سوبيريور او ايغال 5 راه لوردر دو غروندور ديال هاد العدد هو 10 على بويسونس ان بلس 1، كنزيدو واحد ل1. هذه هي القاعده باش نعرف. ندير واحد ليكزومبل. مثلا عندي 18.43 بغينا نعرفوا لوردر دو غروندور ديالها. اول حاجه خصنا نديرو نعرفوها واش مكتوبه كتابه علميه. الا جينا ل 18.43 كنلقاو هاد العدد ماشي بين 1 و 10. اذا باش يولي ما بين 1 و 10 غنكتبو 1.843. باش يكون هاد العدد كيساوي هاد العدد شنو غنديرو؟ غنضربو في 10 زدت بالفاصله اليسار، يعني غادي ندير 10 على بويسونس 1. دابا هاد 1.843 اللي هو كنلاحظ بانه انفيريور ا 5. اذا شنو هو لوردر دو غروندور ديال هاد العدد كامل؟ لوردر دو غروندور ديالو هو 10 على بويسونس 1. ندوزو المثال اخر 79. اذا هاد العدد الا شفناه ما مكتوبش écriture scientifique. باش نكتبوه خصو يكون ما بين 1 و 10. الا بغيناه ما بين 1 و 10 7.9. 10 فوا 10. اذا زدنا بالفاصله لليسار، اذا غنديرو فوا 10 على بويسونس 1. دابا الا بغينا نعرفو لوردر دو غروندور غنشوفو هاد 7.9 هي supérieur ou égal 5، يعني لوردر دو غروندور في هاد الحاله ماشي هو 10 على بويسونس 1 مي 10، يعني لوردر دو غروندور في هاد الحاله هو 10 على بويسونس 1 بلس 1 اللي هي 10 على بويسونس 2. إذن بهاد الامثله راكم غادي تفهموا مزيان شنو هو لوردر دو غروندور. خصنا يكفي اننا نعرفوا نكتبوا كتابه علميه ونشوفوا هاد لو نومبر واش صغر من 5 ولا كبر من 5. الا كان صغر من 5 راه 10 على بويسونس ان، يعني هادشي اللي كيكون حدا العدد. الا كان كبر من 5 هاد 10 على بويسونس ان كنزيدوا لها 1. نمروا les unités de longueur. l'unité internationale de longueur est le mètre. الوحده العالميه ديال المسافه هي المتر. هاد المتر عنده دي ملتيبل اي دي سو ملتيبل، يعني عنده مضاعفات وعنده اجزاء. من غير داك المضاعفات والاجزاء اللي كنعرفوا اللي كنخدموا بهم ديما بحال سنتيمتر ديسيمتر ديكامتر. اذا غادي نشوفوا هنايا دو اوتر زونيتي. غنشوفوا بالنسبه لي ملتيبل غنشوفوا تيرامتر. اذا فاش كنكتب تيرامتر اللي الرمز ديالها سامبول ديالها كنكتبوا تي ماجيسكول متر، شنو كتساوي بالمتر؟ سي 10 على بويسونس 12. كاين جيجامتر. جيجامتر اللي الرمز ديالها جي ماجيسكول وعاد كنديروا المتر 10 على بويسونس 9. كاين الميغا سي 10 على بويسونس 6. كيلو اللي كنعرفوه سي 10 على بويسونس 3. علاش انا درت هادو بالخضر وفرقتهم على هاد المتر؟ باش نقول لكم بان هادو كاملين ما كنستعملوهمش غير مع المتر. سو سون دي بريفيكس
اللي كنستعملوهم مع اي وحده، مع اي يونيتي. مثلا الا كتبت تيغا لتر، راه كتعني بان راه 10 على بويسونس 12 لتر. عاوتاني يعني مع اي يونيتي راها كتساوي نفس العدد. حتى بالنسبه للجيجا، جيجا متر راه 10 على بويسونس 9، مع اي يونيتي راها كتساوي 10 على بويسونس 9. كاين ميغا متر 10 على بويسونس 6، وكيلو 10 على بويسونس 3، كنوصلوا للمتر. عاوتاني كاينين لي سو مولتيبل بحال ميليمتر هي اللي كنخدموا بها وكنديروا ان مينيسكول، سي 10 على بويسونس 3 متر، شي حاجه اللي هي صغيره. ميكرومتر كنرمزوا لها بهاد ميو ام، وهي 10 على بويسونس موان 6 متر. نانومتر سي كنرمزوا لها هنايا كنديروا ان مينيسكول ام، سي 10 على بويسونس موان 9. اي بيكومتر سي 10 على بويسونس موان 12. هادو هما لي مولتيبل اي لي سو مولتيبل اللي نقدروا نخدموهم في لي لونغور اللي كاينين كاع في لونيفير. كاينين وحدات اخرى بحال اونيتي استرونوميك. هاد لونيتي استرونوميك هي بالعربيه الوحده الفلكيه. علاش سميناها وحده فلكيه؟ لان كنستعملوها في علم الفلك، في الاسترونومي، اللي عندنا المسافات كبار ما بين مثلا ما بين الارض والشمس، ما بين الكواكب، شي مسافات كبار اللي كيصعب علينا اننا نخدموا بهم. اذا كنخدموا هاد لي زونيتي هادو. لونيتي استرونوميك كنرمزوا لها ب ا، يونيتي استرونوميك. هي شنو هي هاد لونيتي استرونوميك؟ هي لا ديستانس اونتر لا تير اي لو سوليل. وهاد لا ديستانس هي 150 مليون كيلومتر، ولا 150 فوا 10 على بويسونس 6 كيلومتر. هذه هي المسافه ما بين الارض والشمس. اذا هاد لونيتي كنقدروا نخدموها في المسافات اللي هي كبيره، ولا كنخدموا اني لوميير. هاد لاني لوميير شنو هي واحد لا ديستانس باركوري بار لا لوميير او كور دون اني، يعني هي المسافه اللي كيقطعها الضوء خلال سنه. وحسبوها، وممكن انكم تحسبوها، لان كنعرفوا سرعه الضوء اللي هي ثابته، وكنعرفوا لو طون اللي هي واحد عام، يعني عام ممكن نحولوا للسكوند. وكنحسب هاد المسافه شحال كنلقاوها 9.5 10 على بويسونس 15 متر. اذا هادو هما الوحدات اللي نقدروا نعبروا على المسافات اللي كاينين في الكون كامل، في لونيفير كامل. نمر لاكس دو ليشيل دي لونغور، هو محور سلم المسافات. Pour décrire l'univers, on construit un axe de longueur de l'infiniment petit atome vers l'infiniment grand galaxie. يعني باش نوصف هاد الكون كنمر من شي ابعاد اللي صغيره بزاف بحال الابعاد ديال الذره، لواحد الابعاد اللي كبيره بزاف بحال الابعاد ديال المجره. اذا باش نوصف هاد الابعاد اللي هي لي ديمونسيون اللي هما كبارين بزاف، كنديروا واحد لاكس. هاد لاكس مدرج بالاس ديال 10 بلا بويسونس دو 10. هنايا 10 على بويسونس 0، 10 على بويسونس 3، 6، 10 على بويسونس موان 6 موان 9. وكنحطوا على هاد لاكس هذا كنحطوا عليه لوردر دو غروندور. باغ اكزومبل لوردر دو غروندور ديال diamètre d'un atome هو 10 على بويسونس موان 10. اذا هنايا عندي موان 9، هنايا موان 10. هنايا l'ordre de grandeur du rayon de la Terre هو 10 على بويسونس 7. اذا كنديرها هنايا. فاش كنحط هاد l'ordre de grandeur d'une distance في بوزيسيون ديالها في هاد ليشيل، كيسهل عليا نقارنها مع دوطخ ديستانس. اذا هادشي علاش كنحتاجو هاد لاكس دو ليشيل دي لونغور. كنشوفو plusieurs ordres de grandeur allant du noyau jusqu'à le diamètre des galaxies، وكيبان لنا الفرق مزيان بيناتهم. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس اللي ترجمناه كامل وقدمناه بطريقه بسيطه جدا